مساء الخير، مساء العافية، مساء التفاؤل. معكم أخصائية التجميل وخبيرة التغذية كيان. اليوم راح نتحدث عن مشكلة يعاني منها الجميع، ألا وهي الشخير. ارتأت شركة فوريفر لعلاج هذه المشكلة بمنتجاتها الحلوة والجميلة. طبعا منتجات شركة فوريفر غنية عن التعريف، منتجات طبيعية 100%. مجموعة علاج الشخير متكونة من عصير الصبار والألو اكتيفايتور وفيتامين سي. نتكلم هسه عن عصير الصبار، حيث يحتوي على 200 عنصر غذائي، بما في ذلك 20 معدن و18 حامض أميني و12 فيتامين للمحافظة على جهاز هضمي سليم ومعافى ولرفع طاقة الجسم. كما يعمل على تنظيف الجسم من السموم وينظف الجهاز الهضمي من الميكروبات والفيروسات اللي ينقلها الهواء واللي تدخل عبر الفم والأنف إلى داخل الجهاز التنفسي، ويقلل من كميات المخاط واللعاب اللي تتراكم في أعلى الأنف واللي تسبب انسدادا، مما يجعل ضغط على الجهاز التنفسي وصعوبة التنفس فيحدث الشخير. المنتج الثاني هو ألو اكتيفايتور المنشط بالألوة، يستخدم كغرغرة قبل النوم ويجدد الخلايا لاحتوائه على الأنزيمات والأحماض الأمينية، ويرطب الأنف من الداخل ويجعل عملية التنفس سهلة وسلسة. أما المنتج الثالث فهو فيتامين سي، حيث أن الإرهاق والتلوث البيئي كلها أسباب تؤدي إلى نقص فيتامين سي من الجسم، ومن المعروف أن فيتامين سي مضاد تأكسد قوي ضروري لصحة أنسجة الجسم، كونه فيتامين يذوب بالماء، كما يخفض الكوليسترول بالدم، حيث أن نقص فيتامين سي يسبب تلف الخلايا ونزيف اللثة، وفقدانه في الجسم يؤدي إلى تراكم الفيروسات ونقص المناعة، فهو مفلتر ومنظف جيد جدا للرئتين. كما ينصح به للذين يعانون من عدم قدرتهم على ترك التدخين. تحتوي العبوة على 100 حبة. مجموعة علاج الشخير مجموعة جيدة مليئة بالفيتامينات. يا رب إن شاء الله وفينا حق هذا المنتج، ودمتم حبايب قلبي بألف ألف خير.